لا جات مزيانه يسر الله راه غادا تجمع، فهمنا؟ واخا كنا مفرقين وعندنا الترعه وبلاص بين عود وعود خاص عود، راه واخا نضربوها ماصه ما غتبانش. زيدوا ايديكم في الصراعات الدراري وشدوا الخيل، الله يرحم الوالدين. هربتوا لي الميزان اصاحبي البارح الضربة الاولى، علاش ضربتوها؟ راه الميزان غادي، خيل غادا، شو الفيديو كلشي غادي، خيل غادا وكاحل قراب مجموعين، اوب صط جات الماصه، فهمنا؟ احسن قرصة البارح. ومالكم جينا واحد يقول لي الدراري حقا، والدراري هما ضاربين الماصه، يعني اش ناقصكم؟ ما ناقصكم والو، ما ناقصكم حتى حاجة. اليوم داكشي اللي بغينا، شدوا الخيل واخا تحمى، واخا الخيل تسخن في الحطان، راه ملي غنقول بسم الله الدور ديالك ديك الساعة، شديتي راه غيتشد، طلقتي راه غيمشي، شد، ما ديرش بالك مع الشقة والتصاور وتنسى ليا العود، وليتو كديوني يا صاحبي. انا في الاخر انا مشى بيا العود، ولكن غنخدم خدمتي اليوم، غنزيد عقده ونقاد ونخدم خدمتي، ولكن تعاونوا معايا، عطوني خلوني ندير الميزان باش نتوما تشقاو تلعبوا وتفرجوا وتجيب الله التيسير وكل شيء قرص، الله يرحم الوالدين. مابقاوش تردوا ليا جوج ثلاثة واحدة اربعة، واحد غايقول لك شدت في السكين شي حاجة، وراه في الفيديو غتبان. بحال واحد البارح ماك ما قراستيش جوج كاع واقعين، ماك ما قراستوش زربتي علينا، ملي جينا الفيديو قلنا شادين وداير هك، شاده وداير هك، وحشومه صح. ضربوا معنا البارود الدراري الله يرحم. قال اليوم نضربوا ثلاثة القريصات اربعة ديالنا، نضربوهم تفرجوا، نزلوا ناشطين ضاحكين، نمشيو ناشطين. غتنسينا في هاد اليومين اللي فاتت، راه ما ناقصكم والو، كلشي دراري زوينين، بارديه ركابه، كاين اللي ضارب مباراة، كاين اللي راه اللهم بارك اصاحبي، راه معيطين لكم الا وعاجبيننا، ولكن ديك عاجبيننا راه باقي ما شفنا والو. البارح ضربتو ضربه ترخيتو تقتو في نوسكم، تغريتو شوية، واش كل نهار بنهارو، تفهمنا؟ اخفف فيكم النفس وديروا القلب على القلب، ويجيب الله التيسير، ويجيب التيسير والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا، اللهم انصرنا، اللهم ركبنا ركوب العز ونزلنا نزول الطاعة، اللهم ألف بيننا، اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله والله صل عليكم. الاسم وليد اسماعيلي، مدينة الدار البيضاء. والشغف كما سولني الاخ الكريم، الشغف ديال تبوريده فبدا هذه واحد 5 سنين ولا 4 سنين مع الصديق والاخ سهيل العماري. وحنا اليوم راه كنتواجدوا في مدينة البير الجديد مع المقدم عمر الحمداني. وكيف ما كتعرفوا فمالين الخيل ما عندهمش غير منطقتهم بوحدها هي اللي غيقدروا يركبوا فيها. فحنا كتوجه لينا بزاف ديال الدعوات من بزاف ديال المناطق. وفي هذه الحالة هذه فكيف ما كنمثل مدينة ولاد زيان او الاقليم ديال ولاد زيان العمالة ديال برشيد، فاليوم حنا جينا للبير جديد عند الاخ عمر وكنشكروه بزاف تا هو على الدعوة هذه، والاخ عصام تا هو اللي صراحة التنظيم كان في المستوى اللي صراحة ما كبير وكبير بزاف. الرسالة اللي غنوجهها للناس ديال البير جديد هي بالخصوص عناو شوية بفن التبوريده، واللي عنده الامكانيات علاش لا ما تا هو ما يكونش عنده الخيل ديالو. وقد ما المنطقة كانوا فيها بزاف ديال الثراب قد.